لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكد وزير الخارجية السوداني أن ميليشيات الدعم السريع استهدفت جميع مقار البعثات الدبلوماسية بالخرطوم وعدت على سفارة الإمارات. وجاءت تصريحات الوزارة اليوم الاثنين في تنوير لأعضاء السلك الدبلوماسي بالمنظمة الدولية حول ادعاءات الإمارات بقصف مقر السفير بالخرطوم، مع حقيقة منح السلطات الإماراتية مهلة ل 72 ساعة لحمدوك لمغادرة أراضيها. نشرت على نطاق واسع عبر منصات التواصل الاجتماعي خبر يفيد بأن السلطات الإماراتية قد منحت رئيس الوزراء السابق ورئيس التنسيقية تقديم الدكتور عبد الله حمدوك مهلة 72 ساعة لمغادرة أراضيها. وقد أشار الخبر إلى أن هناك أشخاص آخرين شملتهم هذا القرار، لكن لم يتم الكشف عن هويتهم. ويتداول هذا الخبر بشكل خاص بين الموالين للجيش في الوقت يشهد فيها الوضع تصاعدا كبيرا ضد الإمارات التي تتعرض للانتقادات بسبب دعمها لقوات الدعم السريع. وهذا التوتر في ظل الأوضاع السياسية المتقلبة في المنطقة، مما يزيد من حدة النقاشات حول دور الإمارات في الصراع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.